السلام الله عليكم خوتي، وتحياتي لجميع المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. اليوم الموضوع ديالنا دائما على الكراغله، هذا النظام الجزائري وهاد كبرانات الجزائر اللي ما بغاوش يحشموا ودائما كيدفعوا بحال هاد اصحاب قلوب الضعيفة وهاد تريكت شنقريحه اللي دائما كيدفعوهم دائما القدام كشيوخ وكعلماء وكسياسيين. هادشي كامل علاش؟ هادشي كامل باش يطيحوا النظام الملكي. هادو واش كيحلموا ولا؟ ولكن راهم قالوها، الرئيس قال لك اسيدي، هما قال لك قبل سيدنا ادم وحواء وما قبل ذاك العصر، والرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اسيدي، قال لك سبحان الله، هاد الناس هادو غير كيضربوا كيكذبوا الكذبة وكيتيقوها. ما فهمتش هاد النظام عايشين هكا، هادو غير عايشين هكا، هكا هما مركبين هكا التركيبة ديالهم. ما تيقولوا ما عندنا وثيقة استقلال، ما تيقولوا عندنا شي وجه، ما تيقولوا عندنا شي نظام في المستوى، شي دبلوماسية، شي حاجة هكا اللي يمكن لهم يبانوا في العالم. وفيما كيهضروا تيقول لك القوة الضاربة، اكبر قوة ضاربه. راه ضاربكم الله، اش من قوة ضاربه غادي تضربوا؟ اش من قوة ضاربه راكم دايرين فيها؟ راه ضاربكم الله سبحانه وتعالى، راه مخرج فيكم اجوج وماجوج قبل الوقت ديالو، وقبل الساعة ديالو. هذا النظام هذا اللي دائما هذه السنين هو كيسعى انه باش يطيح زعما الملكية، والحلم ديالو انه باش يخربق اي تخربيقه باش يطيح الملكية. اسمع الكرغولي، هذيك الملكية اللي باغي انت تطيح وكتحلم، غير كتحلم، راك غير كتخايل وكتكذب على راسك. راه الملكية راه ما عندهاش غير الجيش كما كتقولوا المخزن، راه عندها الشعب. الشعب فيه اكثر من 40 مليون نسمه مغربي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، اللي باغيين تتحلموا باش تطيحوا النظام الملكي. هادوك اللي كيضربوا في الوطن ديالهم والبلاد ديالهم كنسميهم انا من هنايا عملاء، هادوك خائنين الوطن، هادوك مجرد انفصاليين وخائنين المملكة وخائنين الملك محمد السادس. سيدنا الله ينصرو اللي دائما كيمد يديه لجميع الدول، والحمد لله دبلوماسية عندنا في المستوى كيعترف بها العالم كامل، دبلوماسية اللي كينتحسدوا عليها، وكذلك الدولة والملك ديالنا اللي كنتحسدوا عليه تحت هاد الراية الشريفة اللي نتوما كتحلموا شي نهار يجي ويتخربق المغرب. راه ما هاد المغرب راه ما غيتخربقش، راكم نتوما اللي خربقتوا راسكم وخربقتوا معاكم واحد النسبة ديال الشعب الحر الجزائري اللي ما راضيينش على ديك العيشة وما راضيينش على داك التكلبين ديال الكبرانات. كما كتشوفوا راسكم دفعتوا شيخ، قال لك شيخ، انا ما كنسميه شيخ، هذاك عميل الكبرانات، قطة طلعت له على الكتف ديالو ودارت هكا ودارت هكا وهو داز، قال لك ما عرف شنو. كيفاش دابا نتوما غتخيلوا هادشي؟ زعما راه معجزه، زعما ديك القطة راه معجزه طاحت من السما زعما وجات عند الشيخ. عندك تمشي تقولوا راه ما نعرف، خلينا ما نبقاش نجهلوا معاكم في شي ندخل معاكم في شي هضرات اللي ما يمكنش يصدقها العقل. هذيك القطة راه مربيها غير انت الشيخ، راك مربيها غير انت يا العميل ديال الكبرانات. هذيك القطة منين واقيلا غفلتي خليتي الباب محلولة دخلات لقاسك. راه اي واحد مربي واحد الحيوان كيحبو كيعطيه ياكل ولا كيمربيه عنده في ديك la zone ديالو. راه اللي غادي يشوف القطة راه كيكون même بالزنقه ومربي قط ولا كلب ولا كيهبط عنده. انت ديك القطة راه كاين مربيها في داك المسجد وصافي، شافتك جات طلعات دارت داك الحركات ديالها هبطات، السلام عليكم. تيقتي راسك بديك النسبة المشاهدات. كاين بزاف الناس اللي صراحة اللي تعايشوا مع داك الموقف ومنا براسنا حنا تعايشنا مع داك الموقف، ولكن ما عرفناكش بانك عميل كبرانات، ما عرفناكش بانك كلب ما تسواش، ما عرفناكش بانك مشري. اول حاجة ما قلتي المغاربة المراركه مقهورين. باش مقهورين هاد المراركه؟ باش هاد المروك باش مقهور؟ واخا نعياو ما نتقهرو ما غنتقهروش بحال داك السياسة ديالكم وداك الحكم ديالكم وداك التسيير ديال الكبرانات ديالكم يا عملاء فرنسا، يلي ما عندكمش الاصل، ما عندكم وثيقة استقلال، ما عندكم نشيد وطني مقاد، ما عندكم سياسة مقاده، ما عندكم حتى مع انكم كتملكوا واحد الثروة كبيرة ديال. البترول، ديال الغاز، ديال كاع هادشي ديال. ولكن احنا عارفينكم اش كديروا، مرقدين داك الشعب وطافين عليه الاعلام المروكي كما كتقولوا نتوما، وما باغينش يشوفوا المروك الا الجزائريين اللي كيهبطوا للمغرب وكيشوفوا المغرب ديك الحلة ديالو. ونوض تقعد اصاحبي، انوض تقعد الكرغولي. وهذاك المغرب اللي في بالك انت، اللي داك المغرب اللي كتخيلو انت ما عرف شمن عصر كتخيل المغرب، وهذاك المغرب راه تبدل اصاحبي، تبدل داك المغرب. واش نتوما مراضين ولا مالكم؟ مروكي مروكي المروكي المروك مقهورين، باش مقهورين؟ المروكي ياكلوا اللحم حمير، المروك كيمشيو يسدوا الصف على الخنشه ديال السميد والخنشه ديال الحليب. المروك المروك المروك، سبحان الله، مالكم مع المروك مالكم؟ والمراركه وراه وقفوا لكم هنا، والمراركه تيحبوا الملك ديالهم وتيحبوا الوطن ديالهم، واخا يكون كيما بغى يكون بيناتنا النزاعات في وسط الوطن ديالنا. حنا فعلا عندنا حتى حنا السياسة وعندنا بزاف الامور، ما راضيينش على بزاف ديال الوضعيات، ولكن ماشي ان الدرجة ان باش نبيعوا الوطن ديالنا ونبيعوا الملك ديالنا ونخونوا الوحدة الترابيه ونخونوا الملكية ديالنا. حنا الشعار ديالنا الدائم ديما تنقولوه فيه ثلاثة د الحوايج: الله، الوطن، الملك. والوطن ديالنا الحمد لله مفتوح لجميع المجتمعات وجميع الدول وجميع اي جنس، جميع اي بلاصة كيتخلط معانا وتيولي معانا يد وحده كلمة وحده. واللي ما عجبوش الحال يقصد بلدو. حنا الخيانة ضد الخيانة، وحنا الكراغله معاكم ماشي مشكل، نتوما عايرونا وحنا كنعايرو، نتوما كتهضروا وحنا كنهضروا. المهم على هضرنا حنا كنهضروا على العامر، ملي كتهضروا نتوما قلبوا شنو موراكم يا كراغله يا تريكت شنقريحه. حتى ديك السمية الاخرى، ديك السمية اللي ديال الاخر، والله كنحشموا بعض المرات نقولوا هذيك السمية ديال صبون، ما والله الا كنحشموا نقولوها قسما بالله، ولكن ماشي مشكل. على كل حال انتم هضروا وحنا كنردوا عليكم، ونتشافوا في الريف ان شاء الله. يلا دوز حيد، الله يدير الخير.